Twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like. جيت باش ندوز هاد ال casting والحمد لله. كنتمنى، انا تايقه في راسي وعرفت راسي كنت في المستوى ونتمنى يقبلوني. اللاقطه من الطوابق. كتميزني، عندي ثقة في النفس. اي وحده الا كانت عندها ثقة في النفس هادشي مزيان، يعني كيخليها انها تكون كيما تايقه في راسها تقدر تثق انها تربح. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك؟ كلشي اللي شافني كيقول لي انت مانكا تبارك الله عليك وخاصك تقلبي في هذا ال domaine والحمد لله. صراحة والدي ما عارفين والو على هادشي خاصها تبقى بينا. والدي ما عارفين والو، ما كنشاركهمش في هاد الاراء، ما عرفتش يقدروا ما يبغيوش. دويت يا الزرمومية ياك يا بنت الهم. دابا كيشوف، دابا مثلا انا باقي ما وصلتش بعد السن ديال الزواج اصلا. انت كتبان لي كبير صاحبي. لا، باقي صغير الحمد عندك لله. نعم. انا ما كبيرش بزاف، قريل البغال ديال ولد معطيت عرفت. انا لا باقي. ها؟ لا باقي. واش كتسنى؟ باقي ان شاء الله، باقي ان شاء الله. ما قدرت يدوي دين امه. الشروط ديالي في المرأة انها تقبل لي امي. فرحة امك بيك. غنبين في اليوتيوب، بقى كاع ما قاديش حالتي حتى شوية وعاود. في المونتاج. عمري 33 سنه، حتى انا من صغري امنيتي انني كنحلم بانني نشارك في هذا ال casting parce que moi je suis responsable avec maman, avec mon père, j'ai toutes les choses. فرنساوي. ما شاركتش حيت انا ما عنديش امكانيات باش غادا ان نشارك وما شاركتش بانني responsable dans la maison. Moi, j'ai fait un peu de l'école, après je vais chercher le travail avec toutes les week-ends je travaille. الظروف ديالي ما كتساعدنيش انني نشارك من شحال هادي. Si. عمرت البلاد. دابا يمكن لي شاركت في هذا ال casting. لا لا، ما حسيتش بشي حاجة باحراج والو، jamais. Non, je suis très contente, je suis très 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 contente. كنحقق امنيتي في هذا ال casting. بغيت لك عين علي مومن، بغيت لك العاذر وعين القادوس وطيطه، وبغيت الايامات الاخرى ديالك ان شاء الله دوزيها في السنترال تاع. كيتعطلوا في الزواج لحقاش كاع الرجال اللي كاينين دابا ماشي ديال الزواج. شنو الشروط ديالك؟ الشروط كثيرة بزاف. مثلا؟ قرايه، الدين. الدين. طول. طول. الزين. ما تفصلي تكشيطه. هادشي اللي عطا الله، الا ما كانش هكا ما نتزوج. طب حد فيكم يكلمها بقى، بلاش انا اكلمها. Moi, personnellement, je préfère partir en voyage. ادويو معايا بالعربيه، ادويو بالدارجه. صعيب الحال، صعيب الحال باش تزوج دابا. الا بغيتي، اول حاجة خصك تقلب على بنت الناس. وكاين النوع الاخر اللي اصلا ما كيفكرش في الزواج، هي ما بغاش تزوج، كتشوف في المستقبل انها تقرا، تخدم، دير طوموبيلتها وفلوسها، صافي صافي. اييه اييه. ديما كتجي العراسه تعطي الدق هنا؟ اه ضروري، ولا ما شطحتش في العرس شنو نجي ندير؟ زوجي المستقبلي جي، راك تعطلتي بزاف. فاضحه، انا من الاول وبغيتو يقرا وتقول لها اجي وتعطيها معطل عليك. يا الحامضه. انت مزوجه؟ لا. ها ما لقيتيش اللي بغيتي؟ لا. شنو الاحلام ديالك؟ شنو فارس الاحلام ديالك؟ شنو كيفاش يكون؟ ايوا يكون غير متفهم وخلوق. انت فاجئتيني بسفالتك، اقصد بصراحتك. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنسوش ديروا j'aime.